عسلامة، أنا صليحة، تولدت سنة 1914 في نبر من ولاية الكاف في تونس. اسمي الحقيقي صلوحة، أما الناس عرفتني باسم صليحة. بابا أصله من سوق أهراس وأمي تونسية من الكاف. كبرت في تونس وصوتي كبر معايا بين أهلها. غنيت للحب وغنيت للناس وغنيت باللهجة التونسية اللي نفخر بها، ويمكن اليوم ما عادش موجودة، أما صوتي مازال يعيش في قلوب التوانسة. عسلامة الناس الكل. اليوم طلع لي فيديو في تلفزة الجزائرية يقول الغناء التونسي مشترك، ومش معناها تغنى في تونس أكثر يعني تونسي. ومن بين الكلام صليحة غنت تونسي وهي أصلها جزائري. إذا الغناء مشترك. التراث، لأنه أولا نقدر نقولوا تراث مشترك، يعني كاين بعض الأغاني اللي تتغنى في تونس وتتغنى عندنا يعني. أكيد. وممكن استعملت في تونس أكثر منا، فالناس تقول ممكن راهي أغنية تونسية. بالعكس، كاين التراث تاع صليحة تونسية واللي هي أصلا جزائرية في الأصل يعني. مزقوق يعني من فالتراث هذاك تراث مشترك، تراث تاع الشيخ العفريت. قلت كيفاه في مخي يا ربي، مشترك، اللهجة تونسية، المقام تونسي واللحن تونسي، كل شيء في تونس، كيفاش تجي هذه؟ يعني أنا لو نغني أغنية إيطالية نولي إيطالية، وإلا إذا غنيت راب أمريكان نولي من نيويورك. خلينا نحكيو بالعقل مع ناس ما عندهاش عقل. المطربة التونسية الكبيرة صليحة تولدت في نبر من ولاية الكاف التونسية عام 1914، عاشت في تونس، غنيت في تونس وغنيت باللهجة التونسية وسجلت أغانيها في تونس، والكيان الجزائري وقتها مش موجود حتى بعد ما توفيت عام 1958، وقتها مازالت مش موجودة الجزائر. يعني حياتها وفنها الكل في تونس. أما التفسير الجديد اللي خرج أصلها جزائري، إذن الفن مشترك. يا سيدي نفترض واحد جده إيطالي، هل المقرونة التونسية تولي إيطالية؟ ولو واحد جده مالطية من مالطا، هل الكسكسي التونسي شو يولي مالطي؟ بالمنطق هذا نجم نقولوا نصف العالم باش يولي مشترك. الحقيقة أبسط من هكا برشا. دول المغرب الكبير فيه تبادل ثقافي، هذا صحيح ما ننكرهوش، أما زاد في كل بلاد عندها الهوية متاعها وعندها الثقافة متاعها وخاصة بها. مثلا في تونس الموسيقى التونسية معروفة بأساليبها، كيف المالوف، الأغنية التونسية، وحتى المزود التونسي، وهذا الكل اتطور في تونس مع فنانين توانسة وباللهجة التونسية. يعني باختصار كون الفنان يغني موسيقى تونسية ما يغنيش الموسيقى تولي مشتركة، معناها بكل بساطة هو يغني في فن تونسي. كيما نقولوا في تونس مش كل واحد يسمع الغنية يولي صاحبها. وفهمكم كفاية. سلامة.